باهي تو باش نعملو اكزرسيس على الفونكسيون افين. شنو يقول l'exercice soit la fonction f de x est égale 3 sur dx et la fonction g de x est égale moins 3x et le diagramme ci-dessous. alors السؤال الأول شنو يقول dessiner f et g، نقصد بها الليني يعني الجراف متاع f ومتاع g. باهي f باش نعملها بالأحمر و g باش نعملها بالأزرق. باهي كيما قلت لكم في الدرس اللي فات في الكور تاع الفونكسيون افين، باش نرسم فونكسيون افين لازمني جيست بوان واحدة، يعني ناخذ اي اكس ونحطها في الاكس هذه ونشوف البوان اللي تخرج لي، نحط البوان على الدياجرام وبعدين نربط البوان اللي تخرج نربطها بالبوان دوريجين. الور نحسب اني بار اكزومبل، نحسب بار اكزومبل اف دو 1 بار اكزومبل est égal قداش؟ égale 3 sur 2 fois, نحط ال 1 في x, alors fois 1 est égal 3 sur 2 est égal 1,5. Alors, on a pour x est égal 1, on a y ou f de x est égal 1,5. alors هني هذه البوان باش نتعدى منها الاف. باه كيما نعرف فونكسيون افين ديما تعدى من الاوريجين، الور جيست نربط البوانات هذا زوز تخرج لي اللينيا متاع الاف دي اكس. سهلة برشا. بالنسبة لجي دي اكس كيف نفس البرنسيب، ناخدو فالور كالكونك ونحطوه في الاكس. مثلا ناخدو مش عارف جو دو موان دي بار اكزومبل. باه جو دو موان دي ات ايغال قداش؟ نحط الموان دي في الاكس، الور موان 3 فوا موان 2. باه ردوا بالنا نيجاتيف فوا نيجاتيف يولي بوزيتيف، الور est égal قداش؟ est égal 6. alors on a pour x est égal moins 2 عندنا ال y est égal 6. نمشو moins 2 على x ونطلعو 6 لفوق على ال y. كيف نربطها بالاوريجين. وهذه الفونكسيون تاعنا ج دي اكس. باه نتعدوا للسؤال الثاني. ب يقولنا h دي اكس اللي هي الفونكسيون هذه اللي بالاخضر ديجا مصورة، ليني مصور لكن فونكسيون مازال ما عندناش، فونكسيون مازال جيست مكتوبة en forme de h دي x est égal a fois x. والسؤال calculer a، يعني لازمنا نحسبوا البونت متاع الفونكسيون h دي x. كيفاش نحسبوا البونت؟ سهلة برشا. ديجا هني في الدياجرام، عطانا بوان هني وضحنا بوان اللي البوان هذه تتعدى من الهاش دي اكس. كيفاش نخدمها هذه؟ سهلة برشا ما تخافوش منها. ايش معناها الجي دي اكس تتعدى من البوان هذه؟ معناتها كيف نحط الفالير دي اكس نحطها في وسط الاكس هني في الهاش، شنو تخرج لي الفالير متاع اليجراك اللي هو هذا تتعدى منه هني موانزا. الور بلغة أخرى عندي هاش دي قداش؟ هاش دي موان دي كات، يعني كيف تبدا الاكس كات ات ايغال قداش؟ الايجراك ات ايغال قداش؟ ات ايغال موانزا. الور طبعا نحط الترم هذا نحطه ات ايغال موانزا ونحط الكات في الاكس. الور ا فوا كات خاطر الاكس ات ايغال كات est égal moins 1. تخرج لي équation a fois 4 est égal moins 1. alors a est égal قداش؟ هني عندي fois 4، alors هني لازم نقسم على 4. alors a est égal moins 1 sur 4. وهيك ال h de x est égal moins 1 sur 4 fois x. وهيك طلعت البونت متاع الهاش دي اكس. نجم ناخذ حتى بوان واحد اخر، مثلا نجم ناخذ بوان هذه، بوان هني المهم تبدا بوان واضحة، يعني الفاليرات متاعها واضحين شوية باش تسهل لنا الخدمة اكثر. باهي نتعدوا للسؤال الثالث. سي يقولنا vérifier si les points P1 2
يعني ال x متاعها 2 وال y متاعها 2 et les points PD 4 6 se trouvent sur le graphe de f. يعني قالنا ترى البوانات هذم شوفهم يتعدوا من الاف ولا. به هني اول حاجة باش نعملوهم توا جرافيكمون، ولا خلي نعملوهم هني توا اول حاجة باش نعملوهم بالحسابات باش نكالكيلو ونشوفوهم يتعدوا من الاف ولا، باش نعطيكم الميثود كيفاش تصير سهلة برشا. ناخذ الاف دي اكس متاعي، قداش هي الاف دي اكس؟ 3 sur 2 x. f de x est égal 3 sur 2 x. به واضح. باش نشوف اني اللي البوان هذه موجودة على الاف ولا، شنو نعمل؟ ناخذ الاكس هذا، ناخذ الفالور دي اكس، الفالور تاع الاكس هذا ناخذه ونحطه هني في الاكس. شنو لازم يخرج لبرا؟ لازم يخرج لي شنو؟ لازم يخرج لي الفالور هذا. كان حطيت الفالور هذا في الاكس وخرج الفالور هذا، راني صحيح. الور نجي نحط الاكس 3 sur 2 و نحط 2 في الاكس فوا 2 est égal 2 باش نعملها فيريفيكاسيون. تو عندي 3 sur 2 فوا 2 تتنحى، تقعد لي شنو تقعد لي ليكواسيون 3 est égal 2. الور الحاجة هذه ما تجيش، ماهيش فيريفي. الور شنو نجم نقول؟ P1 n'appartient pas للجراف متاع الاف. عندنا ال P2 نعاودو نكتبوها 4 6 appartient للاف ولا. كيف ناخذ الاف دي قداش؟ اف دي 4 لازمها تيجال قداش؟ تيجال 6. نعاودها لكم مرة أخرى، تحط الإكس في الإكس لازم تخرج لك الإيجراك هي الإيجراك نفسها. باش نعملها فيريفيكاسيون. باش نعملها فيريفيكاسيون ألور 3 sur 2 و نحط الكات في الإكس est égal 6. نحسبها 3 sur 2 fois 4 قداش تجيني؟ 12. 3 fois 4 12 sur 2 est égal 6. Alors 6 est égal 6. L'équation vérifiée. Alors نجم نقول PD appartient للجراف تاع الفونكسيون f.